السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. في جميع دول العالم يوجد بعض المتسولين الذين بالفعل يفتقرون إلى المال وإلى السكن والملبس، ولكن يوجد أيضا الكثير من المتسولين الذين ربحوا أرباحا كثيرة بسبب كذبهم وتمثيلهم على الآخرين لكسب تعاطفهم. ولكن بعض المتسولين المزيفين فشلوا في تحقيق خدعتهم وتم كشف كذبهم، واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا كشف خدع المتسولين المزيفين. تقوم هذه العجوز بالتمثيل باحترافية أثناء تسولها، فتدعي أنها أصيبت في عمودها الفقري في حادث سير، وأصبحت بعد ذلك عاجزة عن التحرك بشكل طبيعي. لكن إحدى المراسلات الصحفية قررت التحقق من أمرها، وقامت بتتبع العجوز طيلة اليوم. وعندما اقترب المساء توجهت العجوز نحو سيارة باهظة الثمن، وركبت فيها بعد جنيها الكثير من المال خلال تسولها طيلة اليوم. وبعد ذلك تحركت السيارة وتوقفت بجانب أحد المراكز التجارية، ونزلت منها فتاة شابة بملابس أنيقة، ولم يكن أحد يركب تلك السيارة باستثناء الفتاة والسائق، مما تسبب في صدمة للمراسلة الصحفية. فهذه العجوز هي نفسها الفتاة ذات الملابس الأنيقة، وتتظاهر بذلك فقط من أجل التسول، ولو لم يتم مراقبتها من قبل المراسلة لما كان أحد اكتشفها بسبب مهارتها في التمثيل. يتسول هذا الرجل في الشوارع وهو يخفي يده تحت ملابسه لتبدو وكأنها مبتورة، ليستطيع بذلك التسول لكي تعطف عليه الناس. ولكن عندما شك أحد المرة في أمره توجه إليه وكشف ذراعه أمام الكاميرا، فقام المتسول بالهروب من الموقع على الفور. تم القبض على هذا الرجل منذ عدة سنوات بسبب تظاهره بالفقر، وبعد القبض عليه اعترف بأنه يجني 100,000 دولار سنويا عن طريق التسول. وبالفعل هذا الرجل لديه إعاقة جسدية ولا يستطيع التحرك بدون كرسي متحرك، لكنه في الواقع يحصل على إعانات مالية من بعض مؤسسات دولته مخصصة لذوي الاحتياجات الخاصة. أما طريقته في التسول لكسب تعاطف الآخرين فهي عن طريق ارتداء الملابس القديمة ورواية بعض القصص المؤثرة عنه. وفي الحقيقة أن هذا الرجل حاصل على شهادة في مجال اللغات، وهو مختص أيضا في تحليل لغة الجسد، وذلك التخصص ما ساعده على التسول بخداع الآخرين عن طريق إقناعهم بأنه يعاني من تخلف عقلي. وبعد أن أطلقت الشرطة سراحه بدأ في التجول من مدينة إلى أخرى التي لا يعرفه الناس فيها ليمارس التسول بنفس الطريقة المعتاد عليها. وهذه مشاهد مسجلة له وهو يتحدث مع بعض الناس، وأثناء الحديث معهم اعترف لهم بأنه يجني حوالي 100,000 دولار سنويا من التسول. قامت سيدة من الولايات المتحدة الأمريكية بإبلاغ إحدى القنوات التلفزيونية بأنها رأت امرأة تتسول يوميا في أحد الأماكن ومعها أحد الأطفال، وبعد وقت تسولها تعود إلى منزلها وهي تستقل سيارة فاخرة من نوع مرسيدس بنز. وعندما قامت إحدى القنوات بتعقب سيارة هذه المتسولة اكتشفوا أنها تعيش في منزل جيد، فقاموا بطرق الباب عليها لكنها لم تجبهم. ثم بعد ذلك امتنعوا
امتنعت هذه المرأة عن التسول لعدة أيام، ولكنها خرجت لتتسول ثانية في مكان آخر، فتعقبها الصحفيون وتم سؤالها عن تسولها، فأنكرت كل الاتهامات الموجهة لها، واستقلت سيارة سوداء وذهبت. وبعد التحقق من أمرها توصلوا إلى أنها استطاعت كسب الكثير من الأموال من التسول، مكنتها من شراء منزل وسيارتين. ما أجمل أن تكتسب المال من جهدك وعرق جبينك، ولكن يوجد بعض الناس الذين يريدون المال بدون أي عناء، فمن المخجل أن يتسول الإنسان وهو يملك ما يكفي من المال. هذا المتسول لديه سيارة ومنزل ومع ذلك يقوم بالتسول. رأى أحد المواطنين الأمريكيين هذا الشخص يتجول في الشارع ويحمل لافتة يطلب بها المال، لكن من كان يراقبه ويقوم بتصويره لاحظ أنه بعد تسوله ذهب ليركب سيارته الخاصة باهظة الثمن. قرر لحاقه فوجده قد ذهب إلى منزله الفخم، فطرق الباب عليه وواجهه بحقيقته، فاتهمه هذا المتسول بأنه يريد التدخل في حياته الشخصية، وأنه يشعر بالغيرة منه لأنه يستطيع الحصول على الأموال بطريقة سهلة. ثم قال له المتسول أن المنزل ملك صديقه وأنه جاء هنا لزيارته فقط. هذا الرجل كان يعمل في وظيفتين يوميا لتوفير لنفسه ولأسرته حياة كريمة، ورغم ذلك فكان يبذل الكثير من الجهد لمساعدة هذه العجوز التي ظن أنها بدون عمل أو مأوى. استمر يساعدها لعدة شهور، وكان يعطيها ما يكفيها لشراء الطعام كل يوم. بعدها اكتشف هذا الرجل أن هذه المرأة العجوز تملك سيارة باهظة الثمن، مما تسبب له بصدمة، ورغم كشفه ومواجهته لها إلا أنها لم تبالي واستمرت في التسول في نفس المكان دون إحراج. وكان هذا الرجل قد سجل هذا الفيديو لحظة اكتشافه لها أثناء وجودها داخل سيارتها باهظة الثمن، وكان يشعر بالحزن الشديد لأنه أنفق الكثير من المال لمساعدتها وهي كانت لا تستحق ذلك. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.